पीछे रही आगे नहीं है। لكم آيات لعلكم تعقلون ألم تر الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف نذر الموت الله ذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون أن الله سميع عليم من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا ضاعفه له أضعافا كثيرا والله يقبض ويبسط إلى من بعد موسى إذ قالوا نبي لهم لله قال هل خيتم من كتب عليكم القتال ولا تقاتلوا قالوا إن الله قد بعث لكم قالوا كما لقى قال بالعلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم فقال لهم نبيهم من آيات ملكه أن يعرفوا ما ترك به موسى وهارون قالوا الملائكة إن بذلك لآيات لكم بنار ومن شرب منه وليس مني فلم يطعمه فإنه مني إلا من غربة بيدي شارب منه ولكن الله بفضل العالمين تلك آيات الله نتلو عليك بالحق وإنك لمن المرسلين تلك الرسل بلغ الله ولكن لا ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض أن الذي يكون لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي من يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فعمل حال والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجون मैंने इनके घर लेटर लिखना है तो इनका डॉक्टर बस आप छोड़ दें रसूल करीम सूरत मुल्क पढ़ते थे आपको पता है बताओ हवाला छोड़ दे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फातिहा भी नहीं आप मुझे कहता पढ़े आप पढ़े हमारे तो अपने हम पढ़ने के लिए आए आप पढ़े।